اليوم نحكم عليك، اليوم تمشي تدوشي بالماء بارد. الله يعزك، الله يعز معزوزك يا ابو خالد، شو اخبارك؟ كيف احوالك؟ زيدي زيدي زيدي، انا نوريك تسطيتي الغداره الطعام. زيدي. صعبة. الله يا سيدي ربي، الله يدير شي تاويل ديال الخير يا مول الحق. مالك خوش؟ مريم، جيتي بنيتي؟ جيت اخويا. انت فين بقيتي بنيتي؟ قتلتينا بالخلعه، تخلعت عليك وراجلك تا هو تخلع عليك. تخلعوا لي دريه صغيرة عندي 16 عام. وبنيتي، هادشي اللي كتسمعي راه ضروري تخلعي، اللي كتسمعي قتل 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 قتل. يا خالتي، ديها في راسك وديها في صحتك وديها في شغلك ونسيني تبقاي تخلعي عليا. سيري المهم تي ديري شي حاجة اللي تنفعك، اما انا راه ما خداماش لك، انا راه مشيت نجيب من ناكله ومن حنجره. شنو نقول لك بنيتي، انا تخلعت عليك، انا راه ما قلت لك حتى حاجة وما قلت لك والو. والله بنيتي انا راه تخلعت عليك صافي. يا لا مابقايش تخلعي عليا. وداك سيدي فرحي ديال ولدك فين هو؟ ويلي بنيتي، راه بحال كل نهار راه بيت سكران هو هذاك، راه باقي راقد. نشوفو حتى العيون نقولوا له لي خطك عليا بنيتي. وشي ايوا الله يعطينا خلاها الشق. اما داك ولد عندك راه حتى وحده ما تقبل قبل عليه، قبلت عليه انا ورديتو راجل وتسمى مجوج وعدو المراة وعدو الدار، اما هو العون عليه ما غناكلوش انا وياك حتى خبز كارم. واش في راسك؟ بنيتي، من نهضر هاد الموال راني نبات عليه ونضل عليه كيف حدو. دخلي سوق راسك، ماشي شغلك. صح. انا نفهم انا ومرتي، انت اللي غتجبدي لنا المشاكل. شوفي. هكا كيقول بنيتي. ما خدام على بليتو، ما قاد على شغلو، ما قاد على حتى حاجة، والفم تشرع حتى لهنا حتى الودنين، ولكن اخليه نهارو معايا ما يطلع فيه الشمس، يبقى كل نهار يمشي يشرب ويجيني كيطلع في الزنقة يضحك عليا اللي غادي واللي جاي. ولا فوت تاعك مريم. ياك بلا ما أخوتي. تقلقي. وانت لاش كتعطيه يخرج؟ يا خو ولدي يخرج يعري على كتافو ويخدم، انت لاش تعطيه هك باش تكبيه هك باش علاش ما تكبيه؟ كنتش تعطيه في الاول؟ إيوا. تبليتي انت اللي خليتي تتبلى مليانة. انا راه جيتو نصاوبو القهوة لقيتو بنادم، قلت انا غنتشارك انا وياه ونتجامعو ونديرو، خلاها زيدنا بدقيقنا ونكونوا مرا وراجل ونزيدو القدام، وراه غادي باركه بلاصتو. انا اللي باغا نزيد قدام. البارح راه دار فيا ملي بقيت كنعاير فيه ومريضه، بغيت يجيب لي الفوينيده ديال الراس ما بغاش ينزل، قال لي عجبك الحال ما عجبك الحال سيري عند خواتاتك، تبقاش مفرق عليا راسي. ونوضي ما تبقايش نعطيك انا باش تغوتي. تجيبي الفاني ديال الراس. ما قلت بنيتي انا راضية عليك، ها خليني عند تكا ونوضي لي هنا تقاعد يجبد يطلع يجبد لي نشير من الفوق، تي جيتي عيانه. شي انا راه عيانه مدقدقه، غنوض نبدل حوايجي وغنجبد عليه واحد النعسه حتى غلط العشية، انا مقابلاكم هنايا. لا اللي تسلكك وتريح بالك. هادشي ابو خالد. اهلين ابو خالد، كيفك يا ابو خالد؟ شو اخبارك؟ الورد والياسمين. على عيونك يا ابو خالد، كيف احوالك؟ كيفك انت؟ شو اخبارك؟ عساك طيب؟ والله زين، واحد يسمع صوتك وقال مستحيل يقفل الخط. يا فديت وانا فديت. والله مو مجاملة، صوتك يشرح الخاطر ويحل اليوم كله. الله يعزك، الله يعز معزوزك يا ابو خالد، شو اخبارك؟ كيف احوالك؟ تدري من اول ما سمعت حسيت ان الهدوء كله بصوتك. فديتك، فديت عيونك. وش سويت؟ الحقيقة أكبر من الكلام، حتى القمر الليلة مكسوف من نورك. الله يعزك، الله يعزك. شو كيف أخو أنا شو بدي أطلب منك طلب يا أبو خالد؟ ما في، ما أحب. اطلب كل اللي بتحبيه موجود. أنا بدي بس مصاري ما عندي، بس الوالدة تبعي رايحة على المستشفى تعبانة، وأنا بدي أعمل لها فحوص وتحاليل. الله، شوفي أنا أبعث لك اللي أنت بتريديه. قولي لي كم تبغاه، كم تبغاه. هي عندها سكر التونسي وقلب وكل شيء يا أبو خالد، وتعبانة. الله يشفيها، الله يشفيها. اللهم آمين، اللهم اللهم آمين. ما خليها. أنا بدي بس 1000 دولار. 1000 دولار؟ والله مو كثيرة بحقك والله. شكرا، شكرا فديتك يا أبو خالد، شكرا لك، كلك ذوق. والله الكلام يطلع من القلب، إذا كان الليل كله يستاهل. الله يحزك ويعز معزوزك يا أبو خالد، شكرا، شكرا ليك. زين زين. انت امتى حتبعت لي المصاري؟ المصاري من بكره. صافي، انا نصيفط لك الرقم، انت عارف من حتبعتهم لي. زين، اخليك الحين، بس لا تنسين تبتسمين، لان ابتسامتك اكيد تزين يوم اي واحد يشوفها. سديت عيونك، كلك ذوق يا ابو خالد. الله يحفظك، في امان الله. يلا شكرا، معك الله، معك الله، معك. مع شكرا. السلامة. شكرا. يا زين، شكرا. مع السلامة. شكرا. تسلمي. فديتك. انت مالك تتولولي عليا هنا؟ مالك اش كاين؟ خدني راسي. وضرك راسك، سير شربي الدواء. مالك حاضياني؟ ما حضيت والو، ما قلت لك. ودي في راسك شوية، ايوا لا تتولولي عليا هنايا، مالنا؟ ضرني راسي. ولا فيك شي ما دابا فلوس باش نخلصوا الكرا، باش غتصرفي، باش غتعمل الثلاجة. لا فوت، ماشي ديالك بنيتي، ديال هذاك اللي ما غات ماشي راجل. سيري هزي ولدك وسيري بحالاتك شوية، يلا تقعدي. حسبي الله ونعم الوكيل، طلعوا البنادم الدم في هاد الصباح يا اخ. اش غنقول لك بنيتي، الله يهديك والله يرد بيك. لا فوت ماشي ديالك، هو اللي مكسل، ما عرفك فين كنتي ولا فين ضليتي ولا فين بيتي ولا فين ضالة. مكسل العشية يجي القرحه يحطها. الرجله هي هادي، هادشي انا ما نقدرش عليه. سي مصطفى لاباس؟ الله يكبر بيك سيدي، الله يحفظك ليا. الحمد لله. لا انا في الدار، انا في الدار، اللهم لك الحمد. انت مزيان بعدا؟ شوف هذيك الخديمه الله يكبر بك قاده ليا وقالت لي الامور، الله يرحم لك الوالدين. شكرا لك بزاف، كنتسنافك والله الا كنتسنافك. اييه الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة حبيبي، الله يكبر بك، شكرا لك بزاف، الله ينورك. واكيد شوف غنجلسوا قهوة ان شاء الله ونقادوا المسائل كاملة. يلا تبارك الله عليك اخويا العزيز، شكرا لك بزاف، مع السلامة، مع السلامة. كمال. ايوا. فوقاش جيتي؟ دابا ما كاينش 10 دقائق، يلا واش ارتاح شوية. كلشي مزيان؟ الحمد لله. اش كتعاود انت؟ ça va. بخير؟ الحمد لله. ما فيقتي من الصباح للفطور؟ ما بغيتش نديرونجيك، قلت مشيت فطرت في القهوة ودوزت خديمه ديالي بخير وجيت. اش لا لا. غنبغي؟ كنا فيقتيني. وافقت مع 7 oui. ماشي مشكل، عادي. نهائيا كنتي بعدا بخير؟ ça va. ولا بغيت نقول لك واحد l'affaire يلا خدام عليها قريبه تسالي. وديك الساعة غنضرب انا واحد السفيره مطرطقه. هي فيها شي جميله. ياك ما رد شي حاجة في قال بصح؟ اه. وعندك تحرق؟ لا لا، ما تخافش. ايوا ça marche مزيان. قلت لك الا صدقات لي l'affaire سفيره واعرة غنهبطوا الشمال. ان شاء الله. مشينا ناكل الفنيدق ان شاء الله، نمشيو لمارتيل ونقدروا نمشيو حتى للجنوب ان شاء الله، علاش لا؟ ايوا حتى انا كنت باغا نقول لك شي حاجة. قولي، مالك؟ اش خصك فلوس؟ خاصني واحد السلسلة شفتها عند مول الذهب عجباتني. السلسلة عند مول الذهب جاتك شحال دايرة؟ وصافي تمشي وهو يقول لك شحال دايرة. سيري، اش غديري؟ سيري عنده خذي اللي بغيتي وعيط ليا هو ويقاد معايا المسائل، انا نفيرسي لي الفلوس ديالي. صافي مرحبا، الله. هنا وراه يدك خوات، راه عرفتي راه كنشوفك كتبان ليا ناشفة. والو اه. ماشي مشكل، وانت ما كتحافظيش عليهم. ماشي ما كنحافظش، غير داك الشيء كيطلع لي في راسي. يطلع لك في راسك كتبداي تبدلي، ماشي مشكل. لا لا، اللي طلعت لك في راسك نبدلوها. صافي. صافي، الله يسر الامور. دابا فين غتدينا؟ دابا غنخرج انا غنمشي. لا ماشي دابا دابا. الشمال كله ديالك، دخلي لل Maps وقلبي على البلاصة اللي عجباتك نمشيو لها. عندك تبقى تقول لي لا انا بغيت نمشي هنا، لا انا كنت باغي نمشي لهنا. انا ما اشوف، انا غنمشي معاك، انت اللي غتديني. ايوا صافي نبروغرامي انا. قادي ال programme كامل، قادي كل شيء، انا غير غادي معاك، انا هو المرافق ديالك فقط. واخا حبيبه، ومشي راه غتحرق ليا ديك. يلا سير، بات لي البصله الشرملات ولا ما نحشملكش. يلا انا غنمشي غنتغدى على برا، ما غنجيش. واخا صافي. يلا تهلاي في راسك. ايوا الله يصلح، الله يصلح. عييت والله الا عييت، هاد الحالة وهاد المصيبة وهادي، غنولي ضيعك بحال الخدامة من دار لدار. الله يخرجها على خير عاوتاني هنايا ونشوفها تاني اش غادا دير تاني في هاد الدار. يا ربي تخرجها على خير يا مول الحق. أوف، على روينه وما تجيش تهز معايا حتى كاس ولا. امانه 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 امانه، مالك اختي مالك؟ مالك مالك؟ انا ما نحساش باقا كدردكي عليا هنايا. لا كنصوف في السدادر، بانوا لي المخدع وجينو وبان لي شي. مالك عندك الدراري كيدقزوا في السدادر؟ وراه هو اكثر من الدراري، هو راه فيه 10. 10؟ من وربي ولدك ربيه. واش انا راه بقى؟ كتعرفيني كنبقى ندير ال live حتى 6 الصباح او هاد الساعة بغيت نعس، درت هاد الحالة بزاف. وانا بزاف بزاف. سديت عليك الباب. واخا سدي علي الباب، انت كتضخي وكتنقرزي وما عرفتش كتقولي. وليت انا ما درت لك والو، انا يا ربي فيه راه اللي التربية مشات، وانا في اللي درتها بنيتي ما تعجبكش. شنو هي اللي بغيت انا؟ سمحي لي، انا قلت الباب مسدود ما غتسمعي والو. غتنوضي تبداي تاني تخاصمي، تحطي رجليك وكا على الخبز وعلى اش غنقول لك؟ راني ما نعست انا ما شايفه، راني بغيت نحط على راسي وما قديت، ما درت لك والو بنيتي، وانت حتى حاجة ما كتعجبك فيا، مالكي؟ راه ما فيك ما يعجب اخويا، سير قهرتيني كتزدخي بخ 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 وتعايري فيا من مورايا، صعبني ما كنساقش خبار اش تقولي، ودابا كتعاودي عليا صحاباتك في هذيك الجرده الزوينة، اخبارك راه كتجيني. جامعي معايا راسك، هذاك التنقريز وداك الهضرة وما كنحملها ما كنقبلها، شنو انا كنموت عليك. والله بنيتي ما كنقول شي حاجة، هي انت خرجت انا فين خرجت؟ البارح ضل على التخمال وضل تصبن وواحد الحالة فيها ضرني راسي، والله بنيتي ما خرجت والله. مسكينه كتقطعي في القلب، ولا لا جمعي راسك، هذاك الحديد ديالك الخاوي وطلعي للسطح تبقاي تجمع مع العيالات ما خداماش، هاد الدار جديدة تحولنا ليها باش حتى واحد ما يعرف خبارنا، وجمعي من الجيران، تلاقي مع شي واحد السطح ما تقولي السلام، تلاقي مع شي وحده في الدرج ما تقولي السلام، جمعي طوي مزيانه. كنت غنقول لك انا هادشي البارح دقت عليا الحاجة. شكون هاد الحاجة؟ لا قلت لها بنيتي ما كاينش، هي حاجة وبنيتك. واش غنقولوا؟ ما كاين باس، المهم ولكن انا ساده. شوف يا مريم، شي عرفتي الحاجة وبغات النعناع وبنيتي دقت عليا سيدي بغات النعناع ما عندك شي، هو قلت لها ما عندناش. صافي قولي ما عندناش. والله الا قلتها لها ما مقادينش حنايا، ما كناكلو ما كنشربو. قلتها لها انا باش ما يبقى حتى واحد يدق عليا، حتى واحد ما يجي عندي. والله ما عادش كيدق عليك ثاني، هاد الدقان عليك، ريحي كملي سدادرك نشوف شكون اللي كيدق. سيري بنيتي الله يعطيك ما يلهيك، الله يبعدك مني، انا داير جهدي وكثر من جهدي، واش انا باقي في طاقتي نجفف، باقي في طاقتي نصبن، باقي في طاقتي نسوس باش ندير لك خاطري، ولكن هذا الدل راه جابوا لي والدي اللي جابوا لي. وصافي فين مشات شي اليوم؟ شكون تيصوني؟ سخفت. كنتي انا نسمع كنغوت. كانت عند واحد الجاره جديدة سخفت. جاره جديدة؟ شكون هاد الجاره الجديدة عاوتاني؟ يلاه سكنوا لتحت. اش كديري؟ ما دايرة عاوتاني شي قديده ولا شي حاجة؟ لا مسكينه مع عدوسه كبيرة ونزلت عاونتهم في سبيل الله. ما عليكش، الله يعطيك الصحة. والله الا عييت بالتلفه، نسيت ساروتي كاع. نسيتي عندنا تحت؟ ساروتك فين هو؟ بسم الله عليك. لا حول ولا قوة الا بالله. زكي الجاره الجديدة فين ساكنة؟ فين كانت ساكنة في الاول؟ بدا عليا ما عرفتي والو، ما دخلتش في تفاصيل. هو ماشي بدا يتعمق عليا مع الجيران وتنسي راسك. لا كون هاني. وانتي قاطعه على الجيران هنا كاملين، كيفاش مشيتي عند عاد حتى السنة؟ مسكينه درويشه والله، بقات فيا مع مرا كبيرة، هبطت نعاونهم. درويشه؟ وراه كاع في الاول كيكونوا درويشات، لكن شي وحده ما كتكونش درويشه. دابا بغيتي تقول لي ما تبقايش تمشي عندها من الاخر؟ انا بغيت نقول لك غير زعما خلي راسك في اتساع وصافي. واخا مرحبا. انت قلتيها جديدة باقي ما عرفنا راسها من ساسها. بصح فين غنوليو حنا عاوتاني؟ ولكن خلي حسن النية بلا ما نديرو سوء الظن. حسن النية بلا ما نديرو حسن الظن، بلا ما نديرو سوء الظن. قلت لك زكي معايا حسن الظن سوء الظن، وخلينا نمشي. وديري تتي واحد حسن الظن وديري ليا من قصير انا خارج. والله حتى كنت غادا ليه نيشان. سيري الله يحفظك ليا، عرفتي مع هذا الاجر اللي كديري كل نهار كتزيدي تعجبيني. قلت لك بلا ما دير حسن الظن، باش نديرو سوء الظن تخربيق هادي. والده نعم. صباح شي بخير؟ الحمد لله تبارك الله، صباح متمن. قولي يا الوالدة. اش غنقول لك عاوتاني؟ فطرتي؟ ها؟ فطرتي ما تغديتي؟ لا تسحرتي. راه باقي رمضان؟ لا. صحابك وجليبات. يعني هو هذاك. صافي مزيانة. قولي يا الوالدة. اش غنقول لك؟ تا ربي ما بغاش يحفو عليك خلاص، انت ما بغيتش تشوف حالتك كي ولات، تنوض للمرايه وشوف وجهك كي ولا. قولي الوالدة معطوب معور عرج ما عنديش دراع. الحمد لله ياك ما معطوب، ما عندك الدراع، عندك كل شيء. وخرج وليدي قلب على خدمة. خدمة؟ ما تبقاش مقابل على الطاسه السيدة الليل والنهار خدامه. هي البارح ما جات حتى الصباح، نوض عري على كتافك، نوض تخدم. واش غنبقاو نسمعو حنا في المدير؟ انا الوالدة انا داكشي قدرك الله عليك. دير لي مهقه، خرج تدمر، خرج تخدم. على كشافك، على كشافي. دابا الوالد الله يرحم باك، انا دابا جيت عندك على حاجة وحده. شنو هي خويا هاد الحاجة؟ دبري عليا، انا ما باغيش نمشي للحمام. علاش غندبرها لك؟ غنمشي للحمام الوالدة. ما لا مخليهم عندي، عطيهم ليا. وشي نخليهم لك، نخليهم لك. هادشي اللي غتخليهم لي الوالد، ماشي انا نخليهم لك. شي علاش والداني؟ ولدك باش تحيد عليا الدل، باش تخدم عليا، باش تهزني، ماشي ولدك باش نخدم عليك. ما بعد لين ما خدمت، راه هزيت 9 شهور، هزيت عامين، ما خليت كي درت، هزيت المرض، سهرت، ما خليت ما درت، كبرتك على القرعة والكاسو. انت اش غنعطيك؟ ساليتي؟ ساليتي. فكرتيني في ال disque ديال الحاجة الحمداويه. انا اي واحد قال لك شي حاجة نخمج المعين وانا داكشي فاش فاعل. ونحيد لك الدلك باش نحيد لك الدل. نحيد لي شي واحد يدوي. عري على كتافك تخدم، وخرج تخدم. ودابا عطيني الوالد بقى عرسيني، عطيني خمسة. ما عندي ما نعطيك والو. انت كيفاش ما عندي ما عندك؟ ما عنديش ما عنديش. وليد انا غتقاد ليا الدواء وما قدرت نقول لمريم عطيني، حتى شحال نقول ما نقول ديك بنت الناس. وتشي مريم ما عطاك والو. وانا مريم مالنا مالنا اش كاين؟ ماك تخوت مالو خالتي اش كاين؟ شبع نعاس فاق جا قال لي انا ما نديرش عطيني. ال live، انا ما نتصنتش عظامي، ما ندبرش على راسي. دير ال live، دبر على راسك، شنو ندير شي حاجة؟ وديري طيارة، ديري طيارة تايا. هي ما عنديش انا خويا، ما عنديش. اش بغا؟ عطيني باش نكمي وعطيني انا الدواء، ما قدرتش نقول لك. سمعتي؟ انا بزاف عليا هادشي، بزاف عليا انا هادشي. سيري سيري، قلت لك شمي، قلت لك اشنو خاصني شي واحد. صهيب عارفني دايرة ال live. انا قلت لك وعارفني دايرة ال live. واش سطيتي بقيت تسنى شوهتنا كاع الناس ديو اخبارنا، راه راجلي سكيري وحشيشي وكاع ما كيفيق وديما مبلق. شنو قلت؟ شنو يقول لي؟ ما عندنا منغوليا، ماشي واحد المنغوليا مسكين الله يعفو عليه. انت دابا شنو تمريض زعما معاق؟ ها ماشي انا، وماشي انا باش عرفوني، شافوني وريتهم قلت لهم شوفوا راجلي، وزيدوني قلت لهم شوفوا راجلي، انتم دايرني مكرفصني بهدلني، غير لك بوم بوم عندك تجيب لي في وجهي بوم. شي الحافظ ياك الفلوس اللي كتبغي في السيمانة نعطيهم لك. وداك الشيء اللي خاصك في الدار موجداه. نعم. انت اش كدير؟ اش كندير؟ اش كدير انت خويا؟ انا كنشد. وكنشد. وكتشد. واحد الكلمة نقول لك وتصنت ليا مزيان وحل ودنيك. شوف ما تبقاش تسكر السيمانة كاملة. مرة في السيمانة. ودابا عطيني دابا باش نحيد الشمل. شنو؟ حيد الشمل. راه اللبن تيحيد الشمل، قهوة كحلة. اش غنعطيك انا؟ القهوة كحلة، خص نمشي للقهوة. كاينه قهوة كحلة كاينه. لا لا شنو تعرفي تصوبي الطاليان؟ الطاليان قهوة طاليان ومعصره وخاثره ولا مسطحة الفوق فيها النوطه فيها اللوز. حيد من حدايا ما غنعطيك لا لاموس لا غنجمعها حتى للسما وغنعطيها لك الناظر. تقعد هو ولكن يعض. تقعد يلا حيد من حدايا يلا تقعد. واش ناري ياك عطيتك البارح؟ مالنا حنايا عندنا هنايا البنك الشعبي. تقعد يلا. شوف قالك الراجل طليتو خضر ها زيد ترى راجل خاصك النص. كبيسو كبيسو الله يكبسو عليك. اللي كنت ناقص خرجت ليا من جدب من نهار الشك مش نهار الابيض. لا تشري هذاك امك. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. وليت خدام عليكم كراك دايرة الذهب منا حتى لهنا. صافي ويا كبس كبس. ابو عبد الله كيفك؟ اش اخبارك؟ حيك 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 حيك. شكرا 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 والله، شكرا على ال cadeau، شكرا على الهدية. كبسوا كبسوا اصدقائي، كبسوا. اليوم نحكم عليك، اليوم تدوشي بالماء بارد. امشيتي فيها الشعيبيه، كوني هانيه. فين بقيتي جالس؟ وراه بقيت كنصلي في الصالون. لا عييت الله خويا زيد. والحاصل واش غنقول لك، انا فايق غدا مع الصباح. فيقي بكري طيبي لي فطور، ما فيا اللي فطر في الزنقة وقهرتني ما كنت الزنقة. صافي حبيبي صافي الله يحفظك. يلا تصبح على خير. تصبح على خير يا رب يا عليم. اوه بسم الله الرحمن الرحيم. ديري بال معاك مع التليفون الله يحفظك. واخا صافي. يا رب، هذا هو المشترك. حيك يا ابو خالد، حيك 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 حيك. اسد وشيني وشيني ولا ما شينيش؟ وهذيك وبرافو، شكرا يا ابو خالد. شفتي انا وريتك قداش علاش قاده. ها بحالك اش لهبيه. ويلي ويلي score، قالت لك score، غنغلبك في score وباينه فيك عندك score. يلا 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 يلا، وخلي دقيقة دقيقة دقيقه، عندك الزحمة ردوا البال. يلا يلا. هادشي دابا خوات مضاربة، شنو ما فهمتش. ماشي ماشي ماشي، ماشي حنا كندوز فيه. وهادشي راه كتهضر في التليفون. الله ما كيديروا على حساب جيران ناعسين، لا بنادم عيان، لا بنادم خدام فايق الصباح، اللي عنده التربية. ماشي. يا الله يا ربي تعفو علينا من هاد السكن الاقتصادي هذا. خويا انا ما لقيتش نعس في السطح. نوض اخويا شوف شنو هو ولا خليني نعس. تا كلشي صافي. الله ينسى اليوم هادشي بارد. شوفي الله يهديك، شوفي. صداع نوض كمال، نوض الله يرضي عليك، نوض. ابو عبد الله كيف؟ راه عيب انا نمشي ندق على شي واحد في الدار في هاد الليلة هذا وتقول لي راك صدعتيني. ماشي انا؟ لا انت لا انا، راه عيب. لا انا عادي حيت هما ما قالوش عيب. بلاتي بلاتي، شكرا شكرا شكرا. ترى واقيلا هاد خايتي دايرة شي live، سمع كبيس وكبيسه. شكرا للهديه. زيد سمع، زيد سمعتي؟ كبسوا كبسوا اصدقائي، كبسوا كبيسه. هدف متها غنوض. اليوم نحكم عليك. شكون خايفين هنا؟ ما فهمتش. هادو ما سكنوش داير. هادو هما تدوشي بالماء. هي جرى لك تي عندها. من حسب توعون صدقه فرعون. لا لا. ويلي دابا هادي دابا الليلة الاولى الثانية ديال عالم الله شحال دابا يلاه سكنت دارت لنا هاد الحالات. هي طولات معنا راه غتقلبوا لنا تما ديسكو. دابا حنا غنبقاو بلا نعاس. ولا ما كتهمنيش. ما عندك ما ديري الناس. لا غتنوض ولا غنوض؟ فين غنوض نمشي نسلخها؟ غنوض لا انا. خليتي نغدا وحضري معنا صافي صافي الله يرضيك، ما بغينا صداع بغينا مشاكل. صافي الساعات ولا يلا نعسي الا قديتي تنعس. فرجي ليا. يا ربي عظيم. والله المصيبة هادي يلا نوض خلينا نعسو بالله. اختي ما قادي فين تسكني حدانا حنا. يا ربي. نوض اخويا غنوض ندق عليها انا. نوض نوض حبيبي عافاك نوض. شي قطن نعطيناها القطن. نوض دق عليها، نوض قول لها حشومه هادشي. حشومه حشومه. شي راه فاتح حشومه. ويلي استغفر الله العظيم. حينا بلا علاش قاده. ها بحالك اش لهبيه. دابا هي تدخل الفلوس وحنا نبقاو فايقين. قالت لك score، غنغلبك score. نوض حبيبه ديالي نوض. اجي حبيبه ديالي، اش غنوض ندير لهم حبيبه ديالي؟ يا حياتي يا حياتي الله يهديك يا حياتي. واش غنبقى بلا نعاس حبيبه؟ ما يمكنش. يلا نوض انا عافاك خليني نمشي ندق عليها. صافي اش غديري؟ نعسي. هانا تخمت. يلا انا غنتخمت. صافي نعسي وسكتي، انا غنمشي للصالون الصباح وسيري عاد. الله يسلمك ما دوشي بارد. صداع ما يمكنش ما يمكنش عباد الله، واش جار على جارو ماشي هاد الفضيحة. حيك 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 حيك. يلا تا انا نبقى ندق من الحيوطه. شكرا شكرا. لا اله الا الله، سامحيني ولا عذبتك، لا اله الا الله، وين وشحال بكيت، لا اله الا الله. تفكرت. شكون؟ ويلي شكون؟ كمل عنده تصويرتو. بلاتي السلام عليكم. زيدي راه دقيتي غدا. صونيت. غتخرجي معاه. قلت اختي بخير واقيلا ما كاينه. حيدي حيدي من الباب. هاي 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 اختي الدار عندك ناضيه انت. مرحبا بك، زيدي زيدي، خليت الكوكوط فوق البوطه زيدي. ياك هنا. زيدي اختي زيدي زيدي، البوطه بقات شاعله زيدي. عندك تحرق لك الكوكوط. هادشي اختي جا ضربني البرد. oui قولي لي اختي اول مرة ندخل دار. مرحبا بك. الله يعطيك الصحة، الكوزينة صالحه فنه تبارك الله. خصك تبدلي الثلاجة. ان شاء الله اختي شوية. الثلاجة خصك تاخذيها في الكري تكون كبيرة، خصك توصل لك حتى الراس. هذه راه ان شاء صغيرة. الله. ولا راجلي خدام. الحمد لله وماشيين مع الوقت، كل مرة كنقادو حاجة وحنا غاديين. مزيان تبارك الله، الله يعطيكم الصحة. واسمحي لي بغيت غنسول، البارح هذاك الصداع اللي عندكم واش مضاربة تليفون غوات، شنو ديك الحالة اللي كانت عندكم البارح؟ راه ما نعسناش. لا الحبيبة ديالي ما كنا مضاربين والو، الله يحفظنا يا اختي ونجينا مضاربة. ما فراسكش اش كندير انا؟ كنت تيك توك يا اختي، كانوا كيجيني واحد الهدايا، جاوني جوج اسود البارح. اختي تيجوك جوج اسود، حنا راه ما نعسنا ما شناه، راه كامل شديتو بزز. يا ويلي اختي شديتي كامل؟ مال كامل مالو؟ جاتو الجعره شديتيه بزز، اش واقع ليه؟ ينعس اختي وارتاح، منا درنا ليه شي حاجة، حنا في دارنا وانتم في داركم. اختي راه ما كتسمعيش واقيلا اش كديري. هاي كفو كبيسو، ما يمكنش اختي، وانت الله يسهل عليك، ولكن راه الجيران راه كيبغيو ينعسوا. صفاء صحيبتي وجارتي العزيزة، والحبيبه انا راه خدمتي هي هذيك، الراجل راه مريح، عدوستي مريضه خاصها الدواء ديال القلب ديال ال tension ديال السكر، الراجل عندي مبلي ما عندي ما ندير، لما خدمتش انا عليهم اختي ما كاينش يدخلنا حتى خبز درهم في راسك. حبيبه الله يسهل عليك. وعرفتي اش غديري؟ خاصك تدخلي عندي، بلاتي بلاتي انا نوريك هذا ال compte ديالي، ودخلي لالا تفرجي وتشوفي داك الشيء غيعجبك. كاين ابو خالد ابو فهد، نقولش لك الفلوس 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 الفلوس، وغرا علينا انا مزوقه فيه. صافي هاد المرة غندير silence نغواش صافي باش يخرجوا من الاتحاد وما يبقاوش يصيفطوا لي مغوتش وما حياتش، هما كيعجبهم داك الغواش والتحيات والتحيا وتنتفي شعرك وديري لي الجوقه، هما تيموتوا على دوك يلا ورينا الداعمين. ها ال compte ديالي اختي، هانتي هانتي اختي، شوفي لالا قايدي مريم مهدي طيفي غتطلع لك هي هذيك. صافي كوني تيك توك، في الانستغرام، في اليوتيوب، في كلشي، جميع التواصل الاجتماعي. تبارك الله عليك الحبيبة. ايوا دخلي اختي، راه فين مصاري مصاري يا اختي، ترشرش عارفه ترشرش. ها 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 تيبارك ليا شاده ليا في سي كامل، سير سي كامل، جاي سي كامل، شوفي حالتك، شوفي بيجامه لابسه حالتك. حالتي اختي؟ حالتك زوينة. المهم اش غديري؟ خلي لي السي كامل. ارا لي الثومه، عندك شي ثومه؟ كاينه الثومه. يلا راه الثومه اختي، راه جاية على الثومه هنايا، تي دايرة لي هاد الحالة، تي والسي كامل ما نعسوش، واختي انا مدخله الصرف الثومه باش تنعس، وانت راه الثومه. هاك اختي هاد الثومه. راه اختي الثومه، الله يخلف عليك، الله يعاونك. غنقص ال volume، ما عودي نعسي بكري باش ندير live مع جوج تكوني تنعسي وفقتي. هو اش ندير ليه؟ نعسي اختي، ديري لي بانيت النعاس. علاش السيدة قالت لك ديري التيك توك شتي مقابله ليا السي كامل؟ حتى السيدة راه هبلت واقيلا، ولا ما تخرج لها العقل. لا لا بالي هاد السيدة ما هياش. ربي هذا اللي ما حشمش الجوج هادي، وباقي مكسل باقي ناعس، ما كاينش اللي مرضني وفاقسني قدو. شوف تاني نوض ولا تشوف اش غندير انا وياه. ولا حزري ولا حزري، اولي شحال الساعة هادي تنوض قاعد. بسم الله بسم الله عليك، اولي هادشي كاع كتخوفو. ويلي وحدي تنوض دير شي حاجة لراسك وتنوض توقد. راسي شفعني ديال الراس، شفاني تاع الراس، وتنقص عليك السكرة كل ليلة، كل ليلة جاي هو هذاك. توقد توقد توقد، ترجل دخلنا لك بالله ما نتقلب على خدمة، قلب لك على بيع وشريه، قلب على شي قنت تخشى فيه. تبغي راه مريم خدامه، علاش غنوض انا نمشي نخدم؟ واش دابا راجل دوي معايا مريم، انا ما عرفت هو الراجل ولا هي الراجل. انا الراجل، هي اللي خدامه كتصرف. حتى الخدمة ديالها شناهي؟ انا رانا عارفاها فاش اش كتخدم، اللايفات. او بحال البارح انا باركه حداهم سعودي دوي معاها وباركه هي وياه دو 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 دو, دو جيت ندوي معاها ضل فغتني لدراعي، ربي ما هرستني منه. وانت شوية تكون عندك شوية الرجولة، انا ندوي معاك وانت ناعس غنجمع يديا بجوج نصرفقك. صافي الوليد راه سمعتك، الوليد سمعتك. كدوما سعودي راه مالا راه عادي، راه الخدمة هذاك راه كيصيفط لها الفلوس خدامين، فهمتي؟ دابا هما دايرين شراكة شي بشي وكيدخلوا الفلوس الوالدات. علاش تبقاي تعمري راسك بالخوا الخاوي؟ علاش؟ يا ويلي على الخوا الخاوي، تا الرجله فين هي؟ مشات. ترى انا سمعت بودني اش كيقول. فيق. اش قال لها؟ اش قال لها؟ كتعجبيني، الضحكة ديالك حلوة. عادي داكشي الوالدة، راه عادي، راه انا كنشوف شي وحده ممثلة نقول لك كتعجبني الضحكة ديالها، ولا شي وحده دايرة ال live انا نطلع معها في ال live نقول لك كتعجبني الضحكة ديالك، عادي. تقول لي صيفط لي 10,000 درهم. انا. الشيء. اشتي 10000 درهم راه غير طلعت من خدامين. وراها شنو هي؟ ما كاين والو، كاين الشراكة اش والخدمة. موكلك؟ بغيت نسولك اش موكلك واش مشرباك؟ وتنوض تقلب على راسك ونوض تحل عينيك ونوض تجري على راسك. وعباد الله راك سطيتيني، وراه ما مرضني حتى مرض من غير كتا، وجميع الامراض شديتهم معاك. وعباد الله حتى انا فين غنعطي راسي؟ قداش عليا؟ دابا بينو شكون اللي كيشري لك الدواء؟ هي. ها هي. انا ما بغيتش ولدي يشريه ليا. وراه اش بحال بيني وبينها؟ ملي شريت لك هي بحال شريت، بحال انا اللي شريت لك، حيت انا اللي كنامر، انا كنامرها. انت هو المراة وهي الراجل خارجه للزنقه. لا انا الراجل. باينة الراجل. باينة باينة باينة. باش راجل انا. باينة. انا مخليها تخدم. خليها وتجيب تخدم حيت وتعطيني. ما فيكش ريحه الرجولة. لا هذيك الرجولة اللي فيا باش نمشي عند واحد خدام على يدز عليا في يدي نضربو شي ضربه خايبة. تخدم هي غتصبر. مزيان شي الرجله كي دايرة. الله يرضي عليك. الله حديدك حديدك. نوض قاعد نوض قاعد. صافي امي واحد شوية واحد شوية. نوض تهز السطح هبط الحوايج سرك انت. تبي تهبط الحوايج الطويل وديرهم في الماريو. شتي دابا ملي انت هو مريم انا والله لا بقيت. لا ماشي هو مريم، انا هو، انا هو هو ولا راك انت هي. وملي تسالي دوزي معاك الكوزينة مريم وجمعي معاك الدار مريم. امي انا راه هو فين؟ ما فيكش ريحه الرجله، ما فيكش نهاية. نوض تهز من حدايا، نوض تهز عليا. نوض ويلي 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 لقطتي ويلي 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 ويلي. يا ولا الرجالة اللي بقاو دايعين، ولا الرجالة اللي بقاو شايطين، ولا الاولاد اش ولدت انا. ديك الساعة كنت حابة غير يطلع ليا، ملي ولدت نتمرمد فوق منه. فين هما وين؟ اهلا اهلا. السلام عليكم. اهلا بخير. زعما صفاء؟ ها؟ صفاء. لا صفاء ما كاينش، خارجه. شكون معايا؟ ما عرفتينيش؟ لا ما عرفتكش. انا جاتكم جديدة اللي ساكنة حداكم. جاتنا جديدة؟ انت ما خليتناش نحسب ذاك النهار. الله يخلف عليك. اسمحوا لي وصافي والله ما ديتش بزاف اختي، راكم ما عرفتش مرزتونا. لا ما تخممش صافي، مرة اخرى ما بقاش براسكم. بارك الله فيك. مشيت للبيت الاخر اللي ما فهمتش عليكم اللي غتسمعوني مزيان. الله يحفظك. انت بخير؟ الله يكبر بك. صفاء ما كايناش، سمحي لي. فين هادشي؟ باغا لقيتيني خارج، نيش غادي خارج. هذا خارج؟ ايوا مزيان. مشي للقهوة. كنمشي كنريح في القهوة شوية على حساب الخدمة دابا. برافو. خدام؟ فاش خدام؟ الحمد لله خدام شي حاجة. حق صفاء ما كايناش، مشات. قلت لك اختي هذه ثالث مرة وانا كنقول لك ما كايناش. ماشي مشكل. عرفتي شنو هو؟ بغيت نقول لك راه عندك التليفون. التليفون ديالي؟ مالو؟ راه ها هو التليفون ديالي. جبد. دير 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 وجهك. شوف هذه النمرة ديالي، وقت ما احتاجيتيني ماشي غنصوني على راسي. اختي اش من النمرة ديالك؟ انت كنتي خدامه مع البومبيه؟ لا صافي انا قطعت عليك. شوف دير في جيبك، وقت ما احتاجيتيني انا موجودة. حنا جيران، والجار على الجار على جار، والنبي عليه الصلاة والسلام سلم وصى على 7 جار. مالك دابا 7 جار؟ انت خليتي 6 قدامك جيتي عند 7. انت جارنا عزيز علينا، وسميتك كامل ياك؟ ها هي سميتي كامل. شكرا. انا سميتي مريم. تتقيد على النمرة ديالي صافي. الله يسخر ليك. بارك الله فيك. زربان خدام اختي. ندخل نشرب شي قهوة. ما كاين حتى واحد ونشربوا شي قهوة راه ما يمكنش. ايوا مرة اخرى ان شاء الله ونشربوا قهوة صافي. المهم راه خديت النمرة ديالك وغندخل عندك الواتساب. جاوبني تهلا. ماشي زعما بحال هادي. دايرة stage ديال الوحش هادي بزاف. هادي كون جات صافا دابا ولقاتنا واقفين هنا اش تقول معانا؟ يا ربي السلامة. اش دير؟ خلاتها تمشي. ويلي ويلي. ماشي تليفوني. شو هادشي؟ تليفونك؟ ترى الشمس باقا شحال دابا كتزمر في الزمر ديالك. يلاه نبردوها. باش تبردوها؟ الشمس ما جاك الصاد؟ نزل. نيري انا باقي كنقطر بعرق شوية. فين تليفوني؟ تليفونك راه مشى كيتسرب في الجردة، مشى يقلب على راسو ومشي يترندف. شكون هو هذا؟ تليفونك. الريحة فك يا خويا يحسن عواني. انا ما عرفت النهار الاول كنت كتشوف. يا ربي الدريه تا هادشي ديال الخير. تشوف فيا انا، بقيتي تشوف فيا انا غادي بوطو. راه عرفتي راسك بوطو. تصنقع وليتي مصنقعه. يا على بشر كي داير الناس ياخذ الرجالة واحدة. شنو هو؟ القدور. تشوفك لا محمله شي قبل. امال كي جيتك 10:30. مشى الراجل بقى النص حسن. دابا فين عواني. غير هادشي؟ فين غادا؟ إيه. غادا ناخذ واحد الغرض، كاين شي حاجة؟ ما كاين والو. ايوا صافي، ما كاين ماش باغي. اشنو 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 هذاك الشيء كاع ما كتنساه. اشنو؟ غير خويا. ديك. شنو هادي؟ فلوس. هادي ما عطي هادي شي ما زروف. بغيتيهاش؟ شي bébé. واش ما بغيتيهاش؟ كيفاش ما بغيتي؟ واش ما بغيتيهاش؟ بغيتي ولا ما بغيتيهاش؟ و ديك الاخرى هادي بغيتي ديك الاخرى هادي كبيرة، خلي لك هادي كبيرة، عطيني هاديك الصغيرة. انت واش من صغيرة؟ راه هذيك هي الكبيرة اللي عطيتك دابا، كبيرة هذه. لا. هذه كبيرة. هادي كبيرة. ايوا صافي شد الكبيرة. انا ما بغيتش كبيرة. واش بغيتي؟ هاديك الصغيرة. ايوا راه ليا كبيرة غنشري الصغيرة نعطيها لك. وهذوك الفلوس اسيدي راه كيجيو غسيل الفندق، حتى ما فراسكش كيجيو بالتماره، حتى كتجيوك باردين. وانا نمشي نغسل معاك فندق. كيفاش تغسل معايا الفندق؟ ياك ما استعملي خدمة كندير ال ménage، انا راه ما كاينه كبيسو كبيسو ولا تحبيسو. ايوا ملي كديري كبيسو كبيسو ولا تحبيسو غي تحسبي ليا تحبسي ليا تحسبي ليا لا تحبيسو. هيا. ايوا. ياك ما كتصاوب بصح هاد 400 ما بغيتيهاش راه عاد ديما ندير بها، هاد 400 غنجيب بها كريدي صافي. ايوا سير حيد من حدايا، كمل بعرك اللي كتشرب. يخ ما عاد التليفون فين هو؟ دوكا دوكا سيري يلا تكركبي مع الدروج وانا ندعي لك، ولكن كنصورو من وراك الشقوفه و كاس ديال الماء. جدا النمرة هادي. السلام خويا كمال، كي داير؟ لاباس عليك؟ هاني كلشي بخير الله يحفظك. وقيلا ما عرفتش ليش معاك مريم جارتكم. ايوا واش اخبار؟ مزيان. شوف بغيت نطلبك واحد الطلبة الله يسهل لك. دابا ما كرهتش تلاقى انا وياك في الزنقة، بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع وضروري ارجع باش ما كان جاوبني. ايش باغي هادي؟ الله يحضر السلام. اش بيني وبينك اختي في شي مواضيع ارجع؟ موضوع ارجع بحال والو يكون شي موضوع ارجع صافي. السلام عليكم، كي دايرة اختي؟ واخا صافي صافي، انا شوية نخرج انت ما تلاقاوش حدا الدار، نخرجوا شوية في راس الدرب حدا الجرده صافي، وتما نهضروا، ماشي مشكل، نهضروا على راحتنا. يلا سير. هادي مال هادي؟ الله اش باغا تخيشي هادي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شي plan هذا، قضية ماشي هادي، كاينة شي حاجة ماشي هادي. ويلي مالك وليتي كدوي بوحدك؟ لا غير لقيتيني كنفكر بصوت مرتفع. مالك كنتي داير؟ غير فيديو كنت كنشوف واحد الفيديوهات ديال واحد خوتنا كيهضروا فيه، كنت كنشوف فيه صافي. لا ماشي مشكل. بغيت ندوي معاك شوية. هضري معايا الله ودي، ولا ما دويتيش معايا شكون اللي غيدوي معايا؟ وحبيبي راه تخنقنا في الدار، بغينا نخرجوا شوية زعما نتساراو، نتغداو في شي بلاصة وندورو نشربو قهيوه، ناخذ داكشي اللي خاصنا ونجيو. عرفتي يلاه لقيتيني واحد السيد كان عيط ليا قبيلة ودير معاه دابا نيت غنخرجوا، ديري ال week-end الجاي ونخرجوا ان شاء الله. كمال بحال عيقتي شوية. والله ما الخاطري بالله، ربي اللي عالم. صبري عليا شوية، راه خصنا شوية مصروف، خصنا شوية كذا، نخرجوا بيدينا خاويين. وانت ما كتخليني نخرج، ما بقيتي كتخرجني. لا اله الا الله محمد رسول الله. اصبري عليا شوية غنخرجك ان شاء الله، ونديك تلعبي عزك اللعاب، نديك تلعبي في الالعاب. ولو كان تجي والله ما نعقل عليك. ما تعقليش عليا صافي، تجي ونخرجوا. ايوا صافي. كوني هانيه صافي. صافي. ما مقلقة ما والو. لا ماشي مشكل. وانا غادي نقضي واحد الغرض ونمشي. جيب لي معاك الشوكولاط. الشوكولاط؟ انا غنجيب ما تجيبش داك ديال الكراميل، معاك كتعرفو كيضرني. اش غنجيب لك؟ جيب ملك لي فانوازيت. إيه؟ جيب بينواز. ال haut de gamme. petit pain au chocolat. لا. ندير لك في داك سميتو داك نوتيلا. نجيب نوتيلا. نوتيلا طلي عليا يا نوتيلا. شفتك فرحان. مزيان. وراه فرحان حيت غادي نجيب نوتيلا. يلا. نجيب لك صافي. نوتيلا. حبيبي، سير. Bye bye, c'est fini, j'en ai marre. خليني goodbye. بغيت نعرف غير علاش عيطتي ليا دابا. صراحة انا بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع. انت كتبان لي راجل ظريف ومعقول ولد الناس وفي شكال، صراحة كتبان ليا هو داك الشيء ما تختار من الرجالة غا هو. بارك الله فيك، الله يحفظك. ايوا اش نقول لك، المشكل اللي عندي انا ان راجلي، راك عرفتي راجلي كيشرب ما كيصحاش لا ليل لا نهار، وديما سكران وديما عنده المشاكل وديما الصداع، وانا هازه وامو فراسك ما خدام ما ردام، وراه قهرني، وراك عارف الرجالة نتايا هاد الوقت. واخا دابا انا اش انا غنقول شنو لك؟ شنو محلي في الاعراب دابا؟ انا شنو بغيتي؟ انت انسان طيب ومعقول ولد الناس، وبغيت تكون انت معايا. نكون انا معاك؟ بغيتك تكون معايا في سميتو في حياتي. دابا خرجي من نطمع. ال rond، خرجي من ال rond، جيني نيشان. نجيك نيشان. لازم ما بغيت تكون معايا، يعني نحتاجك تكون معايا، نلقاك في كتافي، تكون الراجل اللي خاصني. وانا راه مجوج. واخا مجوج راه عطاك 4، ويلي. ايوا ولا نسيتي ولا لا؟ نفكرك دابا انت بغيتي المشكل زعما نكون انا وياك، تحتاجني شي حاجة نعيط لك، تحتاج شي حاجة، نبغيتي انا راجل يكون كتافي، يكون تباهى بي، نخرج معاه. نبقاو خنا جيران. ولكن القضية خصها تبقى بيني وبينك زعما. وراه بيني وبينك، ويلي تمسى الطيب، ويلا نخرجوا ناخذ شي حاجة، نشربوا شي حاجة. على يلا. حسابك. واسيدي على حسابي، يلا واخا عارفك ما ديرهاش. يلا. لا مني على حسابك، انا معاك. معايا. خوك راه مزلوط. يلا أنا تعال. ناشف، راك عارف. وين ناشف؟ ما ديالتكش ولا ما ديالتك، ماشي مشكل، نخلص لك عصير عصير وغدا وعشاء وكلشي اللي بغيتي. ماشي مشكل. يلا تعال اخويا، الله يحفظك. الله يكبر. مالك قبيلة وانت ساكته، ما بغيتش تهضري؟ بغيت نعاود لك واحد الموضوع دارني هنا، وغتبقى عليا ثاني حتيت العيالات، هضرت العيالات كتصدعيني بحكيتكم الخاوي، قلت لها ما نبقى ساكت. يلا قولي. لا ما نقولوش لك انا حديت العيالات، سير. هذيك الجاره. فينا جاره فيهم؟ جديدة. الله اكبر. قلت لك راه كدير تيك توك وكدير les lives باش ما خلاتناش نعسو. انت حسابها. شنو مسخوطاش؟ واش عادي كدير بحال هكا عادي؟ عادي. الفيديوهات وتشطيح وهادشي. عادي، قالت لك كتدخل بيه الفلوس، كيصيفطوا لها الهدايا. انت هادشي باش عرفتي؟ جات عندي البارح. جات عندك حتى للدار؟ جات بقات تدور. صافي ولات صاحبتك دابا. وانا كنت كنطيب الغدا تا دخلات عليا، دارك واعرة، دارك زوينة، سدادر طلامط، تبعتني الكوزينة كتجري. الله يحضر السلامة. مالكي بغيت تومة؟ هي كتبدا بالتومه وكتسالي بينا حنا. هي راه دايرة السبب تو. هي هذيك. حيت دخلات وهي تبدا عليا خصك تبدلي الثلاجة، خصها تكون ضاربه حتى لهنا، خصها تكون زعما بلا قياس. وحق الله. ايوا لا باش تركت انا خير. السيدة يلاه كانت هنا. كيفاش كانت هنا؟ هاد الصباح هذا جات. شنو باش بغيت؟ كنتي خارجه جات كتسول عليك فين هي صافا، ما فين هي صافا. حليت الباب، هادشي ما حليت الباب ويدخل، بقيت مكاليها واقف انا قدام، ما كنتش انا راه كنا وصلت فات الكوزينة اللي لا بانت لي زويعمه شوية. ماشي زويعمه، زعما باسله. لا نزيدك من كل فن طراب. الله اكبر. قالت لي تيام قبل سيدي كمال، سيدي كمال ديري حتى انت هادشي راه فيه فلوس. بغاتك تكوني زميله. بغاتكم توليو تلايفاو بجوج مع بعضياتكم، بداو تلعبوا الكومبات. الله ينعلم يحشم. تعرفني انا ما نقدش ندير les lives، انا ما ما نكذبش نقدش عليك. ندير داك الشيء. انا قمعتها، انا جوج كلمات قلت لها اختي ما كاينه الصفاء وما بقيتش تدقي عليا بحال هكا، والا شفتيني انا ما تهضريش معايا. قمعتها زعما ما نكذبش عليك، درت فيها. الله يهدي ما خلق. المهم انا ما شوف، الله يرضي عليك ما بقيتش تهضري معاها، سدي على باب هذاك الباب، خلينا نعيشين tranquille. بحال هادي راه تخلق لنا المشاكل. أما واش كتقول واش بغيتي عند سي كمال، حاضي سيدي كمال، دير سيدي كمال، اش بغا؟ ها وسواس هادي، السوسه باغا تدخل بيناتنا دابا. ايوا المهم هادشي علاش انا مقباله وانا صرت كنفكر كنقول واش هادشي ما تفكريش، هادشي قوليه، كانت شي حاجة قوليها في البلاصة، لان هادشي كيخلق المشاكل. صافي. دخلي صاحبتك وتقاومي على الصحابات هنا، والشيطان هو الحرام. صافي. نوليو دراري صغار. تدخل عندي انا كاع. هاي كتصوني هاي كيف ما. كتصوني. هي نيت؟ هي نيت. سير اختي سير ديري قطعي لها، المشاكل، قطعي لها. سيري. يلا نوض صوبي واحد البراد ديالي الله يحفظك. واخا. زوينة عرفتي لا صونات غنشبع فيها سبان. منك لا. والله تنشبع فيها سبان. زعما الخاويه ما عندنا ما نديرو بها. خدات النمرة ما غتصوني ليا حتى انايا. ما تصونيش. صراحة نسيتيني بزاف د الحوايج وعجبني الحال. اصبر ما تحشمني، راه كنحشم واخا هكاك. انت لا ما عندك مناش تحشمي. انت انا والله الا ملي خرجت معاك ارتاحي شوية بخير. انت بعدا كلشي مزيان، خصنا نديرو شي خريجة عاوتاني باش نقصرو ان شاء الله شي قصاره مزيانه. صافي سيري الله يحفظك، تبارك الله عليك. يلا ردي عليا امتى ديري شي وقيته انا معاك. صافي سيري الله يحفظك، تبارك الله عليك. يلا ردي عليا امتى ديري شي وقيته انا معاك. واش غنقول لك؟ صراحة نخرجوا ندورو ونفوجوا ماشي مشكل، وراه واخا هكاك تشوفني انا زعيمه وداكشي، ولكن راك نحشم، راه حيت يلا غنتعرف عليك وتعرف عليا، حيت انا راه مدوزاش داكشي ديال التعارف، واخا مزوجه وعندي راجل، ولكن راه كعرف ديك الزوجة الصغار ديال الوالدين وداكشي ديال الاقارب راه في شكل راه طاح لي بحال الزلطه ديك خاينه. المهم ان شاء الله نعيش انا وياك الحياة. الله تعالى هادي فريويحه. وصافي صافي حيدي، شوفي حيدي النعس دابا، راه المعدة تولي قاشعانه ولا شي لعيبة. سير الله يعاونك، يلا تصبحي على خير. عيد الله يعاونك بسلامه. امسح خو هاد ال audio واش هادو، بصح هاد ال audio واش تولي دايرة لنا شي مصيبة، شي ما خدامش اصاحبي. وتصبح على خير كبيده، تصبح تربح ان شاء الله. حبيبه مسكين نعستي لا غضب لا والو. خليتي اش كديري لي هنا؟ وتصبح على خير كبيده، تصبح تربح ان شاء الله. انت اش كدير هنا؟ كمال نوض نوض. مالك يا اخي الناس؟ شنو هادشي؟ انت كيفاش غتنعس؟ شنو هادشي؟ شنو هادشي؟ وتصبح على خير كبيده، تصبح تربح. اش كدير عندك هادي هنا؟ شرح لي شنو هو هادشي. ما كاين والو. اش من نعاود نسمعك. وتصبح على خير كبيده، كبيده تصبح تربح ان شاء الله. سمعتي؟ واقيلا هاد ال message مصيفطها لك انت ولا شي واحد. اش بيني وبين انا؟ مصيفطها لي انا في تليفونك انت؟ شرح لي هادشي الله يرحم الوالدين. لا لا بلاتي غتمسحو. يا ودي الله يهديك، ما فهميني، راه ما بيني وبينها حتى شي حاجة، الله يهديك. واش هي كتقول لك حبيبه كبيده وما بينك وبينها والو؟ واش كيحسبك انا عند القرون؟ دابا اشنو؟ راه هي مصيفطه لي ال audio، هي اللي كت منين جا رقمك؟ بلاتي بلاتي، لا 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 ما يمكنش، باينة داوي انت وياها اصلا. هاي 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 هادشي كله، وتبارك الله عليك السي الراجل. هادشي علاش وليتي كتخرج فرحان ومأنتك وحبيبه صبري عليا. انا على الشيطان والله ما كاين شي وما كاين لا شيطان لا والو، انا اليوم غنشوهك انت وياه في هاد الموبن. يا ودي الله يهديك، على الشيطان اش ما غتشوهيني؟ اش راه ما كاين والو، درنا كاين والو. انا على الشيطان. استنى هنا انا جاية. ناري على مصيبة كحلة. يلا انت شنو؟ زيدي زيدي زيدي، انا نوريك تسطيتي الغداره الطعام. زيدي صافا صافا صافا، انا على الشيطان. زيدي. اش واقع؟ اش كاين؟ باغا تعرفي اش واقع؟ ما تحس مبليكه. قولي اش كاين. واخا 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 درا بشوية كتغوتي تجعلق علينا. تصبح تربح ان شاء الله. من هذا؟ كيفاش تصبح تربح الكبيده؟ شكون هي انا؟ لا جدي، ها تصويرتك، ها نمرتك، ها صوتك. تصبح على خير كبيده، تصبح تربح ان شاء الله. اختي شوفي سمعي، انا راجلي عارفه مدمن وتيكمي وتيشرب وهادي، وقلت لراجلك يوقف معايا باش نمشيو شي ديال الادمان، ياك ديال المركز ديال الادمان. مش كتعرف شي حد؟ هو قال لي واخا اختي انا عادي، هذيك خويا كبيده كنقولوا حنايا. كيفاش كبيده حبيبه تصبح تربح؟ شوفي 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 تيك توك وكنقول الناس كبيده حبيبه هذه عادي. انت شوفي شوفي شوفي، دابا بلا تبقاي تلوي عليا بحال اللفعه. انا راه فهمت الفيلم، بغى يعاونك راجلك مدمن، جي عندي قولي يا صافا اختي راجلي عنده مشكل الله يسهل عليك عاونوني. تيحق لك داك النهار جيتي تنقزي عند الراجل منين انا ما كنتش. لا سكتي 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 نقزت عليك سكتي. قلت معاك بقاي شي ساكت شمع. دابا انتي انا عرفتك وفهمتك، درتي السبب نتوما باش تجي تدخلي لي ديك الدخلة ديال القناوه. دابا اما تساقلي. كيفاش ساق قلنا واش لقيتيني مع راسك بتنعس كتهضر من نيتك واش نعيطوا للبوليس لالا عيطتي البوليس. ونكبروها وديك واخا. والله ما شميتي غتمسك، والله الا شديتي. سيري جيبي البوليس، لقيتيني مع راجلك في الدار. اش بينكم دابا؟ اش بينكم بينا من الاخر؟ انا ما بيني وبينه والو انا. وداك ال audio ديال خرجي نتلاقاو حتى هو ما بينكم بينا والو. تبغى دابا شنو هو التبرهيش هذا؟ راه انا وراجلك قلت ليه وقف معايا باش نمشي ندي راجلي مركز الادمان، هادشي اللي كاين، ما تنوي حتى حاجه. شوفي يا لاله، ميساجات قريتهم من A حتى ل Z بلا ما تبقاي تخرجي في عينك وتشلهبي. والله كون ما حشمت يكون كليتك كليتك كليتك، ما كتمركيش وجهك قاصح. سيري كولي راجلك، ما تعطينيش انا، حدي راجلك، راجلك ماشي انا الوحدة اللي غنهضر معاه، علم الله مع من كيدوي مرة اخرى. بصح ما كذبتيش، حيت راجلي مسخ وعزيز عليه الوسخ، مخلي بنات العائلة وفي الدار والتبات والحصانه وغادي كيقلب على الخنز، وانت مرت الراجل اللي حسرة نقولوا هو هبيل كيبقى غا راجل، وانت المهم اختي نشني قربت ليه وصلت ليه راه هو اللي كيقلب عليا. ومهم زيدون اختي غنمشي بحالاتي منك لراجلك، تقاتلي وسطحي شوية ربيه راجلك شي مخليه وخرجي قبل ما نربيك. سيري خرجي سيري بحالك انت، خرجي. انا خارجه. خرجي بحالاتك، خرجي عليا، يلا خرجي بحالك خرجي. ايوا اجي انت يا الراجل يا مول العقل، يا اللي نهزو ونحزر، يا اللي الراري وجالسه نصبن ونشقى ونطيب ونقول راجلي زماني. اسمحي لي الله يرحمك، والله دابا انا ما عرفتش ما نقول، والله ما عرفتش ما نقول لك. راه هي بنت الحرام والله الا دارت بيا وبدات كتصيفط لي، خدات النمر ديالي من تليفوني وبدات كتصيفط لي ميساجات وانا ما دابا هذا هو الجزاء، هادي الله يرحم الوالدين، هادي الله يخلف، هذا هو صبري وشبابي اللي ضاع، هادي هي تمارتي، هذا هو الجوع النوع. نقول لك بغيتي تقول لي صبري حبيبه ما كاينش ياك، ايوا عرفتي اش غدير هاد النهار الاخر ليا معاك، انا ما نقدرش نعيش مع غدار. الله يعاونك، جمع حوايجك، الله يعرضك السلامة. براسي توصلني بلا ما نوصل انا وياك لشي طاب وشي مطار. على الشيطان ما كاين لا على الشيطان لا والو، ما خليتي هي فين نزيد. انا غلطت ماشي ما غلطتش، وهي بنت الحرام لعبت بيا وراهي كاين كنا لا عظيم. انا غلطت ماشي ما غلطتش، وانت ما نلقاش بحالك. واش انا دريه صغيرة؟ ماشي دريه. واش انا ولدك صغير غتضحك عليه بهاد الكلمات؟ واش منين دخلت الرقم علاش ما جيتيش قلتي لي صفاء راه خدات التليفون وقيدت نمرتها؟ علاش ما قلتيش ليا بغى راجلها مدمن؟ غير هي خائنة لراجلها، حتى انت بغيتي تكون خائن. ما خفتو من عبد، ما خفتو من ربي، ما خفتو من والو. انساقيتي حبي حبك بيضة تصبح وتربح ياك. وسير ود نجمع حوايجك والباب اللي دخلك يخرجك. الله يعاونك. صافي الله يحفظك. الله يعاونك. السلام عليكم. اش بغيتي انت عاوتاني سمعت ولا؟ تسلم السلام ديال الله صاحبي ياك. خويا الله يرحمكم ومن بعدو مني ما شفنا من وراكم المشاكل. شي المشاكل؟ شكون اللي كيبغي المشاكل؟ دابا انت ما قال حاجتك ما دير روينه في حياتك ومرون ومشكل راسك ماك. شي دابا اللي بغى يجي عجباتك مرتي وبغى يجي يتقصر بغى يضحك جي عندي شرب انا وياك وخسارة بلي خير ماك، فكاين المشكل؟ نجي عندك باش نقصر مع مرتك. وكاين المشكل؟ شي ماك؟ سير ولا غادي نخنشش امك بالعربية تاع سير بحالاتك. خرج امي. سير بحالاتك وانت سير بحالاتك. شفتو بحال هادو هما اللي كيخليونا نروحو اللور، بحال هادو هما اللي كيزعمونا على عباد الله، بحال هادو هما اللي كيطيحوا الدل على الرجال. ما هي امراة ما هو راجل، ودرت فيهم راسي كنت غنضيع حياتي ونضيع مراتي. الرسالة اللي بغيت نقول، الا عندك مرا لاله ومولاتي شد فيها بسنانك، ما غتلقاش بحالها، ما غتلقاش احسن منها. تهلاو في راسكم.